السلام عليكم اخوان ديالي. هادشي هذا بزاف اللي عيكون في هاد الفيديوهات. الناس اللي كيعجبها الثمن والجودة والمعاملة، عرفتوا شنو كاين بيا ولا به ديك حاس. نشوفوا هاد لابيراس كيفاش كيعمل. لطيفة لطيفة لطيف مع الاخ ديالنا حسن دريم ستور، ديما الجديد. المحلات كتسرع ديال 400 درهم 35، عند الاخ ديالنا حسن 100 درهم وما كايناش البياسه ولا زوج. اللهم بارك. السيدة العادة التشكيلة اللي بغيتي كلشي موجود، والحاجة اللي مزيونه حسن كيقول لي ركز على العود صغار احسن ثاني 100 درهم. اجي معايا شنو عندي لك مع دريم ستور. الشاكيته ديالها بالشورت ديالها ضرب الاولاني تحت شاكيته دراري ديال الرياضة، تخرج بيها تجري بيها اي حاجة، هي والشريط ديالها. ونزيد وعاد تزيد 30 درهم، 130 درهم غدي التاكيته حتى هي، اللهم بارك، والشريط ديالها. واجي معايا عاود كاينه هادي 130 درهم وهادي، وكاينه حتى هادي وهادي. وبالنسبة للعنوان، الناس اللي بغيو يجيو دريم ستور، قرب قرب نوري لك العنوان فين كيتواجد الاخ ديالنا حسن. بلاتي اخي ابراهيم، localisation انا اللي غنبينا اليوم. البلباله اليوم اجازه، promotion ابتداء من 99، 129 درهم. promotion ديال غدا الاثنين، ثلاث، الاربع والخميس غنجيكم promotion جديده. localisation شارع المملكة العربية السعوديه. بالنسبة للناس اللي جاية من برشيفا، بالنسبة للناس اللي جاية على طريق الرباط، ال rond-point ديال المرجع، كتطلع معاك كتلقى اوتيل اهلا، كتطلع حتى راس العقبة كتبان لك المحل ديال دريم ستور. كتسولنا على الصنداره، جبناها لهم ب 99 درهم باللوينات ديالها والعدد.